انا بدي سكر كثير ال live. لابقين لك النظارات. شكرا كثير. مين اللي يحكي عامل لي؟ لارا. شكرا يا لارا. شوفيني هيك. لارا بالنون. نارا، نارا، فكرت لارا. شوفيني هيك بدون نظارات، هيك احلى ولا هيك؟ هاتي اعطيني رايك. الرز بسلقوه؟ هي ما فيها رز يا حبيبتي. هي من دون رز، هي اسمها محلاية شامية من دون رز. طريقتها سهلة وبسيطة كتير صراحة. بس نسكر الهدف قبل ما نسكر. تقدروا تسكروا لي الهدف قبل ما اسكر ال live، اللي بيقدر لا يقصر يسكر لي الهدف دخيل عينكم. حلوة بكل أحوالك ما شاء الله عليك. شكرا كثير لكم، كلكم ذوق حبايب قلبي. واللي اول مرة بفوت وبشوف ال live تبعنا وحبنا، بتمنى يتابعنا ويعملنا follow. بس إذا فينا نسكر البث، لا قصدي نسكر الهدف قبل ما نسكر. سكر الهدف. قديش اكثر ثلاثة عملوا share وهيك؟ بدي من الاول live والثاني ماما، مشان ما اظلم حدا. ثلاثة، اكثر ثلاثة اعطيني اياهم، اذا كانوا موجودين بدي اعمل لهم follow، بدهم يعملوا لي follow. ها وريما. شو؟ ها وريما. ها وريما. وفي ما لقيت الوصفة على التيك توك، الوصفة موجودة على اليوتيوب نفس الاسم. الوصفة مو على التيك توك حياتي، قلت لكم قناتي على اليوتيوب نفس الاسم تبع التيك توك، ابتسام kitchen، بس بدك تروحي اللهم صل على النبي على اليوتيوب.